فقعدت بعد السفر وان انا بدات اسافر كتير وبدات اشوف مناطق كتيره، قلت حددت الاماكن اللي انا اقدر اعيش فيها واللي انا اقدر افتح فيها بيزنس، وكانت دبي واحده من الوجهات اللي انا كنت زرتها اوريدي من قبل. وكان هو ده اما جيت هنا بدات اشوف مجال البيزنس وكيف ممكن ابدا بيزنس في اي مجال هنا، لان المجالات هنا كتيره. بدات اشوف الماركت واحتياجات الماركت. رائع. بس فوصلت ان الريل استيت هو افضل مجال موجود في دبي في الفترة الحالية. والله التقرير انا في العقارات اول ما ابتديت اشتغلت مع كذا شركة، طبعا منهم شركات اعمار، شركة ميراث، شركة دبي العقارية، شركة عزيزي. نعم. الحمد لله في 2016 و 2017 كنت من احسن البروكر اللي موجودين في شركة عزيزي. ما شاء الله. الشركة بتاعتي الأولى أخذنا منها شهادة تقدير، وأخذنا شهادة تقدير من شركة عزيزي على البروكرج، وكنا من توب 5 بروكر. ما شاء الله. في الحمد لله دلوقتي لسه بادئ في الشركة الجديدة، وربنا ييسر إن شاء الله ماشيين فيها إن احنا نوصل لأفضل الأماكن مع الشركات الكبيرة زي أعمار، دماك أو دبي العقارية إن شاء الله. بإذن الله.